Bonjour فادي. Bonjour، كيفك؟ الحمد لله. انت صاحب المراكز اول وثاني. تسلمي، الله يخليك. كنت بالبطولات تبيضنا وجهنا. So هالسنة شو الوضع؟ ان شاء الله خير. او هذا اول سبق، بلشنا بكير فيه، ما كنا محضرين له كثير، متكلين على الله. بدي اتشكر ل FRTC انطونيو حضرتكم، بدي اتشكر ل FD Rally Team، فادي مشرف، كراج فادي مشرف، Tune by مازن زغيب، بدي اتشكر السيد ايميل والسيد عماد، كارتينج مانيا، بدي اتشكر توني حلو والسيد توني حايك وكل الموجودين. All the luck. 29.